البروتوكولات او في المجال الدبلوماسي كل حركه محسوبه عليك. صدقوني من اقول كل حركه معناها حتى هاي. استاذ حسن بالادب العربي كتب منادمه السلطان نعم تقراها هي صور هاي هي مكتوبه ترجمه لهذا السؤال. ترجمه لهذا السؤال تمام. منادمه السلطان يعني يقول لك ما يصير تقول كلمه الموت اذا من المعرفه. طبعا اللي تختار الكلمات الايجابيه. كتب منادمه السلطان كتب ادب الكاتب حلو. شيء تعكس البروتوكول القديم والامور القديمه. هسه انتم تشوفون مسلسلات ايضا مع احيانا حتى هاي المدبلجه تعكس بعض التراث الاسلامي. مو شو اسمها هاي المسلسله؟ حريم السلطان. كلكم تشوفوها هاي. هي طبعا غصبا عليكم تشوفوها. هي 8 اجزاء ولا 9 اجزاء. مو كم جزء وصل؟ كل جزء ما ادري كم 100 حلقه. فمو كيف. زين هو تلفزيون واحد بالبيت لو اثنين مو كيف لازم تشوفه. شوف يعني الاتيكيت اللي موجود يعني شلون انه الملك مو اي واحد يدخل عليه حتى لو ابنه او لازم ياخذ. اقدر اقول لو لا اكو صلاحيات متوزعه بالطريقه الصحيحه. اكو حتى ما احنا خلينا نكون صريحين بعد اكثر. احنا هاي جلسه صراحه. المجتمع العربي هو مجتمع ذكوري. هذا ما ممكن يعني هو بدأ مبني على الذكوريه عكس ما موجود الان في اوروبا. هو المجتمع انثوي يعني يعطي للمراه الحقوق ثم بقيه الامور. فاحنا في المجتمع العربي من زمان هو مجتمع ذكوري. فشوف حتى قبل اذا منو شايف مال السيد المسلسلات السيد ياكل وكلها واقفين او الرجال ياكلون وكلهم ينتظرون. بعدين هذا بروتوكول موجود ضمنا يعني هم سووا نفسهم المجتمع. هذاك المجتمع خلينا نسميه تخلف او اذا مو تقول مو تخلف يعني تعسفي. نعم تعسفي. انطى حقوق اللي هم كلهم بشر. انطى حقوق للرجل دون اكثر من المراه. وانطى للمراه حقوق ثانويه او ثالثه واحيانا حتى في زمن الجاهليه كانوا يدفنون البنت من تجي ما حد يقول لا. هذا نوع من التقاليد اللي هي خاطئه. فاحنا مو كل شيء اسمه تقليد هو صحيح. حتى اليوم اكو تقاليد هي مو شرط صحيح يعني مو شرط. انا احيانا انتقد انه شخص مثلا صار عنده يقولون ايش قد تروح فواتح. صار عنده فاتحه واحد عنده مصاب وتنقلب الدنيا عليه غدا وعشاء وريود. مو بهاي اللحظات الاليمه هي هو نفس اليوم اللي مات ابنه لازم يوكل 200 و300 واحد يعني. بينما هو المفروض حتى بالاسلام احنا ما نريد ندخل احنا مو رجاليين. حتى بالاسلام اعتقد يعني المفروض الناس هم تطبخوا لهم يعني هم الجيران يهتمون عليه ويحيطوه ما يخلوا يدوخ ولا يصرف ولا شيء. اكو تقاليد خاطئه. اذا احنا حتى اكو احيانا تقاليد دينيه خاطئه. حتى اكو تقاليد اجتماعيه خاطئه. اذا مو انت تبدي تفكر على الاقل ابدي فكر لا تبدي تغير. ابدي فكر انه شلون تولد شيء بديل. لانه احنا في التنميه البشريه او في علم النفس يقول لك انت ممكن اليوم تقول لشخص لا تدخن بدون ان تنطيه بديل. او تقول له لا تشرب مخدرات بدون ان تنطيه بديل. فالطب شو يسوي؟ يبدي يحقنه بمواد مو مضره بالجسم لكنه تعطي نفس التاثير من المخدرات ويخليه يستبدله ويقلل المخدرات ويزيد الجرعات مال المواد الثانيه ويبدي شويه شويه الى ان يخلط المواد ويخرج من هاي الحاله مال الادمان بطريقه معينه. احنا ايضا انت من تجي الى واحد تقول له لا تسوي هاي الحركه لا تسوي هذا التقليد راح يصير يعني هاي راح تصير مقاومه التغيير. اكو شيء اسمه مقاومه التغيير. راح يقاومك راح يقول لك لا مستحيل انا مو اريد اسويها. هذا جدي كان يسويها. انت جاي هسه تقول لي بعد 500 سنه او 600 سنه تقول لي هذا غلط. فانت مو ممكن تقول له غلط وتسكت. لازم تقول له هذا غلط واستبدله بشيء اخر ينطيك نفس الشعور. هو اللي يسوي لي انا عنده شعور بالسعاده مو لو شعور الالم ما يسوي. فانت شلون تستبدله بموضوع اخر يمنحه نفس الشعور او شعور مقارب بحيث الشيء الاخر هو يعني مثلا احنا خلينا نقول اكو ممارسات معينه في المدارس خاطئه. مثلا لغوا انا عندي ملاحظات على المدارس لغوا دروس الرياضه والفنيه. هاي الممارسات هسه راح تستمر لان قاموا يستبدلوها مثلا بمواد علميه. احنا ما عندنا فكره انه ايش قد هذه المناطق الاستراحه اللي بالدروس كانت تفرحنا. مو صحيح كلنا من يجي درس الرياضه احنا ايش قد نرتاح
وبالعكس نكون مستعدين للدرس اللي بعده. بس تخيل علمي مواد علميه او مواد ادبيه، راح يصير عندك مشكله بالاستقبال. فهذول من يجي يقول لك انت بدال الرياضه لانه نريد نخلص المنهج اللغه هاي نص السنه كلها، احنا ماكو درس رياضه او ماكو درس فنيه. انت بدك تخلق مجتمع خالي من الابداع الرياضي او الفني، هذا تقليد خاطئ. فاحنا هنا لازم نفكر شلون نستبدل، يعني نطول الفتره ولا نشيل هذه الامور. بالعكس انا اعرف انه في دول العالم بدأوا يحطون هاي الامور الابداعيه يعطوها الدور الاكبر في التدريب. واذا نجح بالرياضه فلك مثلا السنه القادمه سموها منحه السنه القادمه هي مجانا لان تاخذ كاس مال الجامعه، بس هو يلعب رياضه حتى يقرا. فشوف الموضوع شلون مرتبط مع بعض. احنا بروتوكولاتنا نصنعها لنفسنا، احنا تقاليدنا احيانا احنا نضعها لنفسنا وما ندري انه هي تقاليد خاطئه، لكن نستمر بها ونورثها لاجيال، والاجيال تشتغل بها وهي ما تدري ليش. ايش قد احكي؟ خلينا نكمل المنهج. هذا الحكي طبعا البروتوكول من بدا ما بدا راس القوانين، بدا له فد تاريخ معين. بدا يطلق بالبدايه على الوثيقه التي تضمن اتفاقيات اقل منزله من الاتفاقيات المعاهده. زين؟ الاتفاقيه او المعاهده هي فد شيء مفرغ منه، انتهى. انت من تقعد ويا دوله معينه، وفد العراق مع وفد الصين يقعدون يتفقون اتفاقيه ويكتبون معاهده ويوقعوها، هذا انتهى الموضوع. انتم صارت عندكم، وطبعا يسوونها بالامم المتحده وبحضور ممثلين عن القانون الدولي وعن غيره. انت صرت ملزم امام المجتمع الدولي ان تنفذ هذه الاتفاقيه. لكنه حتى توصل الى هذه الاتفاقيه، احنا ما قعدنا وفدنا الصبح من النوم وشال غراضه راح للصين حتى يسوي اتفاقيه. اكو شغل قبل ما توصل الى مرحله الاتفاقيه يصل الى قد يصير اعوام، يعني سنين انت تشتغل حتى توصل الى تقريب وجهات النظر، وبالنهايه تحقق الهدف اللي هو هذا الهدف. يعني نقول معاهده او اتفاقيه انت وصلت الى هدف حققته. فاتفاقيات الانهار، تقسيم المياه، الحدود التجاريه، الاقتصاديه، حتى العسكريه، هاي كلها اتفاقيات ومعاهدات. زين؟ هذه الاتفاقيات والمعاهدات سبقتها الكثير من الاجراءات والمقابلات واللقاءات، كلها كانت تطلق عليها بروتوكول، ولا زالت لحد اليوم تطلق على هذه اللقاءات هي لقاءات بروتوكوليه. زين؟ او ايضا يسموه بروتوكول. وايضا تطلق على المحاضر، انت من تقعد في موضوع دولي، الفيفا ولا غير الفيفا ولا واكو شخص يكتب محضر الاجتماع، هذا المحضر يسمى بروتوكول، هذا تسميه اخرى. وايضا يطلق على المؤسسات او على الاقسام اللي لها علاقه في كل هاي الامور، لها علاقه بالبروتوكول. زين؟ قاموا يسموها يعني قسم البروتوكول، بينما هو اسمه مثل قسم المراسم والبروتوكول في وزاره الخارجيه، احيانا يرتبط في غير وزارات. وهذا خلينا نسمي هذا الموضوع او هذا السلايد على ماذا يطلق كلمه بروتوكول. هو مو فقط على الاتفاقيات او القوانين، مو فقط على القوانين وانما على هذه الثلاث محاور. اخاف التعبون لا حد يقول عادي يعني من تعبون نسولف، من ترتاحون من التعب نرجع نسولف غير موضوع. والله هو المنهج 3 ساعات. هو انا اتمنى بس نجرب واحده لانه شقه لازم واحد هو حلو هو. اي اكو بدي عشاء باكو بريك. زين؟ قد البريك؟ البريك 3 دقائق بدي عشاء. نص ساعة ان شاء الله بدي عشاء نص بريك. احنا في احدى المحاضرات الدولية قبل 5 ايام قبل اسبوعين كنت فيها كان عندنا دورة اسمها صناع النجاح، تكلمنا فيها عن التنمية البشرية 5 ايام. فواحدة من الايام طولت المحاضرة 3 ساعات. فتعبوا، فسويت لهم بانه تعبوا. صراحة احنا كنا حاضرين بيها ما نفهم. انت بالفرصة كنت حاضر لي؟ اكثر من 3 ساعات كلها نامت.
لا اللي في اربيل، في اربيل قبل ما ينامون لحقت عليهم ايش سويت؟ قلت لهم قيام قاموا، كل واحد لزم كتف المقابله، كل واحد لزم كتف المقابله. قلت لهم هسه ابدوا تدليك، كل واحد قام يدلك كتفه. يصير واحد طبعا يعني واللي مسج امامه يفتر يسوي له مساج للورا. طبعا البنات اوقفا عاصم. زين. هسه احنا افتهمنا الدبلوماسيه والدبلوماسيه وعرفنا البروتوكول هو شنو. هسه نجي نفتهم الاتيكيت شنو. فن التعامل، آداب التعامل أو يعني إذا ردنا نختصرها هو ما تملكه من صفات أو ما تملكه من آليات تظهرك بالشكل الصحيح. أختصرها بعد أكثر الأتيكيت، شلون تسوق نفسك للمجتمع؟ شلون تسوق نفسك أنت؟ هل تسوق نفسك واحد مخبط لا أبالي ما يهتم؟ وشنو يعني؟ شنو يعني يجاني مدير عام؟ يعني شنو يعني؟ وشنو يجاني واذا وزير؟ احنا مو سامعينها مرات من هواي ناس والوزير الفلاني هذا غير تقول له مثلا معاليك، غير تقول له تفضل استريح، غير تو قبل يجي فلان شيء يقول لك ويذا وزير على روحه مو علي. هاي الكلمه ممكن تحكيها وانت عادي، ممكن يعني هاي شخصيتك انت ايش تسوي، لكنه في مجال الدبلوماسيه وفي البيئه الدبلوماسيه ما ممكن تتعامل هيك ويا المسؤولين. اكو فد شيء اسمه مقامات، اكو فد شيء اسمه مناصب، اكو فد شيء اسمه احترامات مبالغ بيه. يعني احنا لما نشوف يابا تفضل استريح وشويه تنحني شويه مو هوايه، يعني من هوايه يصير غير مقبول. لا تفضل استاذ، انت هسه حتى من تقول لك يابا تفضلوا ام تقول له يابا اشكرك مو تنحني شويه؟ فهي موجوده عندنا، لكنه هاي موجوده نتيجه التعويد، بس احنا ما نعرف ليش نسوي هيك. احيانا انت ما يعني سويت هيك؟ لا ما سويت، بس بالحقيقه انت سويت. زين؟ كل هاي الامور موجوده، هي عباره عن شنو؟ اتيكيت. الاتيكيت هو شلون تسوق نفسك كانسان مثقف متحضر ملم في هذا المجال للاخرين. اذا احنا اذا ردنا نرتب هاي الاسماء الثلاثه،